هالوردة إليك. طالعة كتير حلوة. تعبت كتير لقدرت زبطها وأحكي معك لحالنا. بكل مرة كان يوقف حدا بيناتنا. أنا زلمة عصبي هيك من لما كنت صغير، وكمان عنيد. لما بيكون مزاجي معكر من شي ما حدا بيقدر يهديني. بس بتمنى إنه ما عاد حدا يزعجنا بعد اليوم.